نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم الزلف الاول. ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم حلوة جافة بشوكولا على شكل les barquettes، نطيبوهم في هادو les barquettes. انا عندي هادو، عندي هاد الشيء، عندي هاد الموديل وهاد الموديل، يكونوا لازم يكونوا moyens، ماشي كبار ماشي صغار. نروحوا للمقادير، ان شاء الله تعجبكم الكيفية. عندي هنا رطل تاع margarine parce que ما تخرجش بزاف، c'est-à-dire ما راهيش زكية، تخرج شوية. هنا في في في, في 500 غرام تاع مارغرين يخرجوا لك غير 1 كيلو، même pas 1 كيلو تاع الحلوة. donc عندي هنا رطل تاع مارغرين، انا استعملت Label. عندي كاس سكر، عندي جوج paquets تاع خميره تاع الحلوة، عندي 3 صفار بيض مع بيضة كاملة، عندي شوية la vanille. هنا عندي خميره تاع الخبز، oui خميره تاع الخبز. هنا جوج مغارف كبار تاع حليب يكون دافئ، نديرو شوية برك ماشي بزاف. شوفوا هنا عندي جوج مغارف كبار تاع الحليب، نزيد لها جوج صغار هذه تاع القهوة تاع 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 الشاي تاع خميره، نخليها هكذا شوية برك، نخليها شوية برك تتفاعل ماشي بزاف، juste تتخلط. تعيط قبيلة تلعب les ingrédients. سعي غير la margarine Label، سعي الكاس سكر، سنات paquets la levure chimique، سعي paquet سنات paquets la levure chimique، سعي la vanille، سعي 3 غيفوراز تملال تكماليت. هذا نو سنات غنجاوي نيفكيا اتيليا، سنات غنجاوي نيفكيا تيليتيات، سنات غنجاوي ندير سطاح نتنتونت تسكر هكايا هاتايا. تورا غتشي تجمع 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 الفرينة مارغرين العاليت تنعموليه هاتايا. la confiture المقادير سهلة، c'est-à-dire n'importe qui يقدر يديرها، ما عندها لا كاوكاو لا والو، غير la confiture والشيكولا الديكور. نطيبوها في هادوك تاع les barquettes تاع الحديد. نلم العجينة تاعي ب la farine كيما pâte sablée، كيف كيف رانا كاع نعرفو la pâte sablée كيفاش تجي. voilà سهلة هذه la recette تاع يما، دعوا لها بالخير يا البنات. la recette تاع يما كانت تديرها هكذا. شوفوا حتى تولي ما عندها لا مايزينا لا والو، directement نطموها ب la farine. voilà دوك نبداو نديرو في الفرينة حتى تولي عجينه sablée normale. نلمها من بعد نوليو. la pâte تاعي راهي واجدة، شوفوا كيفاش جات، جاتني روعه. رايحة نحلها بالحلال، دوك نشوفوا كيفاش نديرها. شوفوا دير شوية برك تاع la farine، la pâte تجي روعه. شوفوا كيفاش جات، نرقوها voilà. هي بالشوكولا. بسم الله. شوفوا كيفاش نديرو بهادي، déjà رايحة نديرو نطبعو الاولى هكذا، نحيوها voilà. شوفوا نديرو زوجه voilà، دوك نبدا بهادي نديرها هنا. شوفوا شوفوا voilà، هذا انا كي خدمة تيقرا هاكا تتونع هاكا كيا هذا voilà تونع هاكا ها كاين لي مون ديك لا سنطافنا راه هذا استخدم la confiture، ندير طبات la confiture نديرها la confiture هكذا الداخل، نديرها la confiture. حلوة روعه رائعة. شوفوا نديروا لها مغرفه صغيرة تاع la confiture هكذا. شوفوا دوك نغلقها بهادي، هادي نديرها هنا. شوفوا voilà راح نغلقها، نكمل الباقي نكملها. شوفوا كيفاش جاتني. voilà دوك نديرها في السنيوه، نشعل انا الفرن تاعي راه شاعل 180 درجه. نكمل نطيبهم ومن بعد نوليو نشوفوهم نديرهم تزيين. les barquettes تاوعو شوكولا راهم موجودين. شوفوا كيفاش جاو كي طابو، تدوهم غير شوكولا، تدوهم هكذا des traits blancs. تعرفوا كاع تديروا شوكولا مكان هذيك شوكولا ما درت لها والو، شوكولادا درت لها مغرفه تاع زيت باك كي درتها au bain-marie، زدت لها مغرفه تاع زيت ودرتهم هكذا. من بعد شبعتهم ب les traits au chocolat. شوفوها الداخل مع فنجان تاع قهوة pardon. شوفوا كيفاش جاو الداخل، راهي تفتت وحدو. شوفوا كيفاش جا ذوق روعه. شوفوا شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، ذوقهم روعه، غير جربوه. نخليكم الوصفة القادمة، نقول لكم الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. صحة سحوركم وصحة عيدكم à l'avance. الى اللقاء.